السلام عليكم. طبعا شيء كذا المتكلم والصاعد والمتحدث ابو العباس الديرة يا بعد قلبي. طبعا حضرنا شد الله شاهد ما بين ابو لسان العراقي وما بين المقدس الدرعا وابو السمرة يا بعد العين يابا، ونقول تم خضوع تم خضوع تم خضوع ابو لسان العراقي يا بعد قلبي على يد البطل ابن البطل مقدس الدرعاوي. سبب الخضوع يا بعد عمري لاطش بالمايك، والحكم مالته صار يخاوز وينكر انه لطش، واللطش يا بعد عمري سرداب وعقرب يا بعد عمري، هم متفقين ان اللطش خضوع. تمام يا بعد عمري، لطش خضوع والربط على اخر حرفين يابا. ونقول تم خضوع ابو لسان العراقي على يد مقدس الدرعاء وبالسمره، وشي كذا بالعباس الديرة كان هنا يا بعد قلبي. سير تشاو، تحياتي لكم طق. تمام يا بعد قلبي، شوفكم عاد الشد كان بين المقدس الدرعاوي وبلسان العراق يا بعد قلبي. هنا مقدس عاد بالكلام حطوا له خضوع معروفة يا بعد عمري، يعني هم ماشيين فيها حسب القانون، والقانون يقول انها اعادة المفردة نقطة الا اذا شوادي رادوا خضوع، هم متفقين انها نقطة يا بعد قلبي. بلش هنا الحكم. المهم يا بعد عمري ما حطينا له كلام واستمرينا احنا وياهم يا بعد عمري، استمر تمام مستمرين. الحكم كان مال مقدس عقرب الشهباوي يا بعد قلبي، هنا هو لطش سمعكم. ام الاحزاب طلعنا هرب نجاب، وعيرب كل سمك مصاب، وعيرب كل سمك يا مقدس طاب. ابن الجعبة سويت كل سمك وخواتك الالتهاب، سويت على كل سمك وخواتك الاغتصاب، وعلى كل سمك يا اخو الجعبة. تعال المقدس ابن بلات نار الشرف، امك وخواتك طاح بالواتساب، امك وخواتك وياري تاخذ احلى سناب، الشغل على كل امك وخواتك الراب، خواتك يا بنية وطلعنا هرات واكبر كعاب، امك وخواتك يا بنية ومتاحات لكل الشباب، ابن القهوة نياك امك ونور قهوة زوالك السمك الاستجواب، ابن القهوة يا مقدس نشت امك ولبستك الحجاب، سوى طوز امك وطوزها بالسرداب، ابن القهوة من امك يا ابن القهوة نياك ام الاحزاب، سويت في سمك الانقلاب. تمام يا بعد عمري، هو واضح اللطش. تمام، هنا قلنا احنا لطش يا بعد عمري، كمل مستمرين بالشد، كسر المقدس من هنا هو كسر يا بعد عمري، هم جاي يقولون مو لطش. اسمعوا. ابن القهوة نياك امك ونياك الارهاب، ابن القهوة زوالك السمك الاستجواب، ابن القهوة يا مقدس نشت امك ولبستك الحجاب، سوى طوز امك وطوزها بالسرداب، ابن القهوة من امك ابن القهوة نياك ام الاحزاب، سويت تمام يا بعد عمري، وهنا اللطش يعني اكثر من مرة قالوه وهم جاي ينكرون. تمام يا بعد عمري، واللطش واضح والكل شي مبين يعني، والشت كان حق الله يا بعد عمري. ونقول كم خضوع الطفل ابو لسان العراقي على يد مقدس الدرعاوي. دي ابلع من ابوك حيوان، برا ثانية لا تقمز على عمك. okay يلا سرت تشاو طق شلع.